بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة إن ربك للمسرفين وأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده ونبذناهم في الجنب وهو مليم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح الحكيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذهم الصاعقة وهم ينظرون أما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. والسماء بنيناها بأيدي وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبل من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتباثوا به بل هم قوم طاغون إلا قالوا ساحر أو مجنون أتباثوا به بل هم قوم طاغون. فتولى عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحاب فلا يستعجلون. وويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا. فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في حوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون أفسير هذا أم أنتم لها تبصرون اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون. إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون متقين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عمل من شيء كل امرئ بما كسب رهين وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لهم فيها ولا تأثيم ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعو إنه هو البر الرحيم. فذكر وما أنت من نعمة ربك بكاهن ولا مجنون أم يقولون أي شاعر نتربص به ريب المنون قل تربصوا فإني معكم من المتربصين أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون أم يقولون تقبله بل لا يؤمنون. وفليأتوا بحديث مثل إن كانوا صادقين أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون أم لهم سلم يستمعون فيه ولا يأتي مستمعهم بسلطان مبين أم له البنات ولكم البنون أم تسألهم أجرا فهو في مغرب مثقلون أم عندهم الغيب فهو يكتبون أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون. وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون. وإن للذين ظلموا عذاب دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبح وأدبار النجوم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين
وادنا فأوحى إلى عبدي ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى بل لقد رآه نزلة أخرى إن سدرة المنتهى عند جنة إنها جنة المأوى ويغشى السدرة ما يغشى ما ذاق البصر ما طغى لقد رأى من آيات ربي الكبرى فريتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى لكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم آباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهب الأنثى لقد جاءهم من ربهم الهدى أما للإنسان ما تمنى فلله الآخرة الأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى إن الذين لا يؤمنون بالآخر يسمون الملائكة تسمية الأنثى ما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغ من العلم إن ربك هو أعلم من ضل عن سبيله وأعلم بمن اهتدى ولله ما في السماوات وما في الأرض يد الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة وأعلم بكم إن أنشأكم من الأرض بإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم من اتقى أفرأيت الذي تولى وآتى قليلا وأكدى عنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى لا تزر وازرة وزر أخرى وليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وإن إلى ربك المنتهى وأنه أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى وإن من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وإنه أغنى وأغنى وأنه رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى فثمود وما أبكى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشاها بأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى أذفت الآذفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون ولا تضحكون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون واسجدوا لله واعبدوا بسم الله الرحمن الرحيم كتبت الساق وانشق القمر وإن يروا آية يوردوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتولى عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خشعا أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر موتين إلى الله يقول الكافرون هذا شيء عسير كذبت قبلهم قوم نوح وكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر وتجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية هل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ويسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت عاد كيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز النحل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسر القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود من نذر فقالوا وبشرا منا واحدا نتبعه إذا لفي ضلال وسرق أو ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون عذابا من الكذاب الأشر أننا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واستبر ونبئ أن الماء فإن قسمة بينهم كل شرب مقتدر فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم سيئة فأحزن فكانوا كهشيم المقتدر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط من نذر إنا أرسلنا آدم إلا لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوا عن ضيفي فتمسنا أعينهم وذوقوا عذابي ونذر ولقد سبهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر بل المدعي لقد جاء فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعظ والساعة دهام وأمر إن المجرمين في ضلال مسعور يوم يسحبون في النار وجوههم ذوقوا مس سقر
إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحد كلمهم بالبصر فقد أهلكنا أشياءكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونار في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بإثمان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعت الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنعام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام ولا بذل في ريان بأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار بأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين بأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا بقيان بأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان بأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأل من في السماوات والأرض كل يوم في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران بأي آلاء ربكما تكذبان فإن انشقت السماء فكانت وردًا كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنب ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش وطائفها من استبرق وجنة الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان الجزاء ليسان إلا ليسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان بأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان بأي آلاء ربكما تكذبان فيما عينان الداختان بأي آلاء ربكما تكذبان فيما فاكهة ونخل ورمان بأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات نزان بأي آلاء ربكما تكذبان حور مكسورات بالقيام بأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان بأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وملك نسان بأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بثا وكان هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثا وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم بلدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من ماء لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال لؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيم إلا قليلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر معدود بدل العلم ممدود وذل من بعد ماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوع إنا أنشأناهن إنشاء وجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخر وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وذل من يهمهم إلا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مجرمين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون إذا متنا وكنا ترابا وإذا من إنا لمبعوث وآباؤنا الأولون وكل إن الأولين والآخرين مجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم منهم يضالون المكذبون لا آكل لا آكلوا من شيء من ذكر مالي من المطر وشاربون عليه من الحميم وشاربون شرب عليهم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناهم بالأولى صدقوا أفرأيتم ما أنتم تخلقون أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن مسبوقين ألا نبدل الأمثال وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما درتم أنتم تزرعون وأم نحن الظالمون نشاء وجعل له ختاما فظلتم تفكرون لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أم أنتم أنزلتم من المزن وأم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تون أنشأتم شجرتها نار المنشئون نحن جعلنا تذكرة ومتاعا للمقبين سبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بواقع إنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين بهذا الحديث أنتم مدينون
لا تجعلون رزقكم أنكم تكذبون ولولا إذا بلغت الحلقم وأنتم حينئذ تنظرون وما نحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقرب فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من الأصحاب الجميل وسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين مرد من حميم وتسلية جحيم إن هذا لهو الحق اليقين سبح باسم ربك العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات التي يجيب جميد وهو على كل شيء قدير وهو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم والذي خلق السماوات والأرض في أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها ومعكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله والسماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النار ويولج النار في الليل وهو عليم بذات الصدور آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه والذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين والذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور إن الله بكم لرؤوف رحيم وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير من الذي يقرض الله قرضا يضاعف له أجر كريم يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعد نورهم جنات أيديهم وبإيمان بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك والفوز العظيم يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم وقيل ارجعوا وراءكم والتمسوا نورا ضرب بينهم بسور له باب وباطن فيه الرحمة وظاهر من قبله العذاب من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور واليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير ألم يأن الذين آمنوا أن تخشى قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد وقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها وقد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون المصدقين والمصدقات وقرضوا الله كثرة يضاعفوا لهم أجر كريم والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجر منور والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم اعلموا أنما الحياة الدنيا لهو وله وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان والحياة الدنيا إلا متاع الغرور سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها كأرض السماء والأرض وعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما أصاب بمصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا ولا ما فاتهم ولا تفرحوا بما آتاهم الله لا يحب كل مختال فخور الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد في بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز ولقد أرسلنا نوح وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب ومنهم مهتد وكثير منهم فاسقون ثم كفينا على آثار برسلنا وكفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوا رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله ما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم الله غفور رحيم لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.